يعطيكم العافية. طبعا بالبداية كلكم أكيد تعرفوا بيئة النت بينز وتعاملتوا معها من قبل، تعرفوا كيف ننشئ بروجكت جديد من قائمة فايل نيو بروجكت وبنكمل الخطوات سهلة وواضحة. أنا هون أنشأت لكم كلاس بيرسون وكلاس مين أعمل فيه أوبجكتس من الكلاس اللي أنا أنشأته. كلاس بيرسون حطيت فيه مجموعة الأتريبيوتس المعروضة أمامكم، النيم الجندر الجوب والإيج، وعملت ميثود على أساس أعرض هاي الاتريبيوتس تبع اللي بتمثل أو اللي بتوصف الكلاس. هون في المين كلاس انشأت مجموعة من الاوبجكتس من الكلاس اللي اسمه بيرسون. طبعا هون زي ما انتم شايفين انا بقدر اعمل العدد اللي بدي اياه من الاوبجكتس من الكلاس. وهون وبعدها بلشت احدد او ابين او اعطي specifications للخصائص اللي امتلكها كل واحد من الاوبجكتس اللي انا انشأتها. هسا احنا حكينا ان الاوبجكت هو عبارة عن نسخة من الكلاس، فبالتالي هون لما عملت person b1 equal new person انا عملت نسخة من الكلاس اللي اسمه person سميتها b1. هاي الb1 فيها الاتريبيوتس اللي موجودين في الكلاس اللي اسمه person وفيها كمان الميثود اللي هي اسمها print info. فبالتالي أنا بقدر بكل سهولة إني أمسك هالأوبجكت B1 وأستدعي فيه أو أستدعي بواسطته الاتريبيوتس أو الميثودز الموجودة في الكلاس اللي تابع له اللي هو الكلاس بيرسون. طبعا هون أنتم عارفين إنه نيو كيورد بستخدمها عشان أستدعي الكونستراكتور اللي موجود في الكلاس. هالكونستراكتور لما أستدعيه بنشئ أوبجكت من الكلاس. طبعا هون زي ما انتم شايفين انا ما في عندي كونستراكتور. لما ما اعمل كونستراكتور افتراضيا راح يتم انشاء كونستراكتور ما بيستقبل بارامترز. طبعا بقدر اعمل العدد اللي بدي اياه برضه من الكونستراكتورز. يعني هسه مثلا هون ممكن اجي اعمل public. طبعا الكونستراكتور اسمه لازم يكون نفس اسم الكلاس، فاحنا public person. بدي مثلا اعمل كونستراكتور يستقبل النيم string name this dot name this dot name. هاي هي عبارة عن النيم الموجودة كاتريبيوت في الكلاس بيرسون equals النيم الثانية هي عبارة عن النيم اللي بعتها كبارامتر في أو كارجيومنت في الميثود اللي هو الميثود هون بنسميها كونستراكتور. اوكي هلا بمجرد ما انشأت كونستراكتور وسمحت انه ياخذ او يستقبل arguments تلقائيا رح يلتغى الكونستراكتور الافتراضي اللي ما بيستقبل arguments، فبضطر اكتبه كمان مرة اللي هو public. اذا طلعتوا فوق ينجب لي ايرور على هذول لانه بحكي لك الكونستراكتور هذا مش موجود، بما معناه الكونستراكتور هذا مش موجود لانك انت خلص انشأت كونستراكتور ويعني ولغيت وجود الكونستراكتور الافتراضي. فانا بضطر انشأ كونستراكتور ما بيستقبل اي قيمة. خلص ما بلش. شايفين راح الايرور. اوكي هسه انا بقدر انشئ عشان افرجيكم كيف بقدر استخدم بقدر انشئ اوبجكت واستدعي الكونستراكتور اللي انا انشأته. نعمل person b5 equals new person. هي يستقبل مثلا الاسم روان. شوفوا لو مثلا جيت اطبع الانفورميشن تبعت الاوبجكت اللي انا انشأته واعطيته اسم روان. هسا انا اعطيته الاسم النيم مررت له عبر الكونستراكتور لكن ما اعطيته لا جندر ولا جوب ولا ايج. شوفوا راح يطبع لي الديفولت تبع كل وحده.
هي النيم روان، الجندر نل، الجوب نل، والايج 0. هلا لو نرجع على الكلاس اللي هو بيرسون ونشوف شو العملية اللي عملناها للكونستراكتور تبع الكلاس. طبعا صار عندي شايفين تو كونستراكتورز، يعني الكونستراكتور احنا حكينا انه نوع خاص من الميثودات صح؟ فانا كأنه عندي تو ميثودز لهم نفس الاسم لكن بيختلفوا ب الباراميتر اللي بياخدها كل واحد فيهم. هاي العملية بنسميها overloading. الاوفرلودنج بيكون عندي اكثر من ميثود موجودات جوا نفس الكلاس لكن بيختلفوا. طبعا الهيدر لهم متشابه لكن بيختلفوا في البارامتر من حيث العدد، من حيث النوع الى اخره. مفهوم اخر ايضا حابة احكي عنه اللي هو مفهوم الانكابسوليشن. الانكابسوليشن او اللي هو التغليف. عشان اعمل انكابسوليشن، الانكابسوليشن عملية بسيطة جدا باني بخلي كل الاتريبيوتس بعطيها اكسس موديفاير برايفت وبحط لها ستر وجيتر ميثودز، يعني ما بقدر اوصل للاتريبيوتس هاي الا اذا استدعيت الجيتر والستر الخاص فيها. فاحنا خلينا نعمل انكابسوليشن بصورة سريعة. طبعا عشان تعملوا الستر والجيتر خلص تكتبوا set كنترول مع سبيس راح يبلش يعطيكم الميثودز المقترحة وتكتبها بصورة تلقائية. والجيتر نفس الاشي بنكتب جيت ونستدعي الجيتر. شايفين؟ بمجرد ما عملت انكابسوليشن راح يمنع عملية الاستدعاء اللي كانت تصير عندنا هون. احنا هون كنا خلص حكينا انه بما انه الاوبجكت بي 1 هو نسخة عن الكلاس بي، يعني كلاس بيرسون، فبالتالي هو بيحتوي على الاتريبيوتس ذاتها. لكن انا لما اعمل الاتريبيوت برايفت معناها ما بقدر اوصل للاتريبيوت الا وانا بنفس الكلاس. لكن انا هون لما انشئ الاوبجكت بي 1 في كلاس اخر ممنوع اني اوصل او ما بقدر اوصل للاتريبيوتس اللي انا بعرفها برايفت بالكلاس بيرسون. فبالتالي عشان اعمل هاي العملية بدل ما احكي بي 1 دوت نيم ايكوال محمد مثلا، بحط بي 1 دوت الجيتر تبع النيم، او سوري احنا بنعمله ست فالستر تبع النيم نعطيه النيم. شايفين راح الايرور عنها. ونفس الاشي بنكمل لباقي الاتريبيوتس. خليني اعدلها شوي وارجع لكم. عدلت على الاوبجكت بي 1 وبي 2 وحذفت الاوبجكت الباقي على اساس نخفف من عجلة الكود. تمام. اذا بي 1 دوت سيت نيم. اوكي. هلا لو مثلا انا بدي اطبع ما بدي اطبع كل الانفورميشن عن الخاصة في الاوبجكت بي 1. بدي مثلا اطبع اسمه ف system out لإيش؟ ل b1 دوت راح يطلع لي كل الميثودات اللي موجودة في الأوبجكت اللي هي get name. راح يطبع لي اسم الأوبجكت b1. إذا الانكابسوليشن واحد من أهم ال object oriented principles أو concepts عفوا. الهدف منه إني أمنع أي حدا من إنه يعدل على الاتريبيوتس الخاصة بالكلاس تبعي، وإنما يقدر يوصلها فقط عن طريق الجيتر والستر ميثودز. خلينا نيجي الآن لمفهوم آخر مهم جدا من مفاهيم الأوبجكت أورينتد بروجرامينج، أكيد كلكم تعرفوا الانهيرتانس أو اللي هي الوراثة. الانهيرتانس بيكون عندي كلاسين، واحد بنسميه السوبر كلاس أو اللي هو البيرنت، وواحد بنسميه السب كلاس أو اللي هو التشايلد. بيكون عندي كلاسين أو كلاس فيه أشياء مشتركة بين عدة كلاسز، لكن هاي الكلاسز كل واحد فيها منهم
فيه أشياء إضافية وزيادة عن الكلاس الآخر. فإحنا بنجمع الشغلات المتشابهة في كلاس كبير كلاس الأب، وبنخلي كل هالكلاسز كل هالسب كلاسز تورث منه، بالتالي تحصل على الميثودات والاتريبيوتس الموجودة فيه. هسا أنا هون عدلت شوي على الكود على أساس نطبق مفهوم الانهيرتنس. بكلاس البيرسون شلت الجوب، خليت بس النيم الجندر والايج، عملت كلاس جديد اسمه student. الستودنت بعمل extends للكلاس بيرسون، مدورة الكلاس بيرسون، وضفت عليه attributes اللي هي السكول والليفل. الليفل قصدي فيها الجريد اللي هو اي صف، وحطينا الستر والجيتر ميثودز، وعملنا كلاس آخر اسمه الامبلويي وأضفنا فيه الجوب والكمباني، وعملنا نفس الشيء الستر والجيتر ميثودز. طبعا بمجرد ما عمل الكلاس student extends للكلاس person، فهو بالتالي بيحتوي by default على كل الاتريبيوتس وكل الميثودات الموجودة في الكلاس person. فلو جينا مثلا هون جربنا ننشئ object من الكلاس student s1 equal new student s1 دوت، رح يطلع على كل الميثودات اللي موجودة أساسا في الكلاس student وفي الكلاس person. لو جينا نعمل print info، شايفين الميثود الموجودة جوا الكلاس person ومش موجودة في الكلاس student رح تطلع عندي. ولو جينا عملنا s1 دوت set name، يعني أنا ما فيش مش معرف attribute name في الكلاس student، رح يطلع عندي set name و set age وباقي الميثودات. نفس الإشي بالنسبة للكلاس employee. لو أنشأت object من الكلاس employee وجربت أشوف شو الميثودات الموجودة فيه، شو الفانكشنز، شو الاتريبيوتس اللي ممكن إني أعملها ستر وجيتر في الأوبجكت اللي أنشأته من الكلاس employee، راح ألاقي إنه كل الاتريبيوتس الموجودة في الامبلويي والموجودة في البيرسون راح تطلع عندي. يعني معلش حكينا بشكل سريع عن هل أكمل مفهوم. إن شاء الله بنكمل بفيديوهات جاي. إذا في أمور لسه مش واضحة عندكم بالنسبة للشغلات حكيناها، ما تترددوا في السؤال. عندكم أي مشاكل انشروها على جروب الفيسبوك، على أساس إذا في حد عنده واجهته نفس المشكلة يستفيد منها. وإذا عندكم أي استفسارات بإمكانكم تتواصلوا معي عن طريق الموديل. بتمنى لكم فصل موفق ويعطيكم ألف عافية.